تأتي سيارة كيا سيراتو 2022 كيا فورتي 2022 كيا ثري 2022 الصيدان المدمجة الجديدة مع مجموعة من التحسينات بما في ذلك عناصر التصميم الأمامية والخلفية الجديدة وشاشة عرض معلومات وترفيه من ناحية عريضة مقاس 10.25 بوصة ومجموعة مساعدة من تقنيات السلامة درايف فويس IDAS الجديدة والمحدثة. مواصفات كيا سيراتو 2022 فورتي 2022 توفر سيارة كيا سيراتو 2022 الشكل الجديد المدمجة 6 مميزات قياسية بتقنية IDAS مع مجموع 15 نظام لمساعدة السائق بما في ذلك نظام المساعدة على تتبع المسار ونظام التحكم الذكي بالسرعة القائمة على الملاحة ومساعدة القيادة على الطريق السريع والتحذير من الخروج الآمن وقوة محرك 201 حصان مع نسخة كيا سيراتو جي تي 2022 الرياضية المثيرة. مميزات كيا سيراتو 2022 فورتي 2022 والجديدة بها أسعار مناسبة، نظام معلومات ترفيهي أكبر، مواد بجودة عالية، تجهيزات داخلية مميزة وعملية، تقنية أمان ومساعدة السائق متطورة، مخارج عدم رياضية مزدوجة، تعليق خلفي متعدد الوصلات. عيوب كيا سيراتو 2022 انخفاض أرقام الأداء عن الطراز السابق، الموتور يعد أقل قوة من منافسه هيونداي إنترا وهونداي سيفيك وتويوتا كورولا. لم يتوفر خاصية التيربو مع الطرازات الأساسية، المقاعد في أول فئتين من القماش بدلا من الجلد. في تقنية الأمان في الفئة الأولى لا توجد وسائد هوائية ستائرية. فئات كيا سيراتو 2022 كيا فورتي 2022 تتوفر كيا سيراتو 2022 فيس ليفت الجديدة مع 3 مستويات للفئات كالتالي: كيا سيراتو FA 2022 كيا سيراتو LXS 2022 كيا سيراتو جي تي لاين 2022 كيا سيراتو جي تي 2022. تمت إضافة حزمة جي تي لاين سبورت بروميوم إلى تشكيلة كيا جراند سيراتو 2022 وإيقاف طراز سيراتو AX، وتشمل جميع عروض الحزم الجديدة مزيجا فريدا من تكنولوجيا السيارة وأنظمة IDAS. مواصفات كيا سيراتو 2022 كيا فورتي 2022 من الخارج. تأتي سيراتو 2022 مع مظهر خارجي جديد أكثر ديناميكية يشتمل على هوية تصميم جديدة تماما مع عناصر تصميم محسنة في الواجهة الأمامية والخلف، وتشمل تحديثات تصميمات المصابيح الأمامية الأكثر أناقة. شعار كيا الجديد: الجيل القادم من شبك أنف النمر الرقمية الجديدة التي رأيناها مع طرازات كيا K5 وكيا EV6 الكهربائية وكيا سبورتاج 2022. مصدات أمامية وخلفية معدلة لإبراز الطابع الرياضي مع فتحات تهوية أكبر، مصابيح طباب ليد مدمجة بسلاسة في شبكة سحب الهواء مع طرازات جي تي لاين جي تي فقط. تصميمات جنوط معدنية جديدة مقاس 16 بوصة و17 بوصة باللون الرمادي الداكن مع طرازات LXS وجي تي لاين فقط. ضوء رياضي ليد خلفي، تصميم مجموعة المصابيح الخلفية مع طرازات جي تي لاين وجي تي فقط. يؤكد السبويلر الخلفي الجديد على العرض الرياضي وتحسين الديناميكا الهوائية. تحصل كيا سيراتو جي تي 2022 على مخرج عادي رياضي مزدوج وتعليق خلفي متعدد الوصلات لتحسين التحكم. أبعاد وقياسات كيا سيراتو 2022 فورتي 2022. قاعدة العجلات 2700 ملم، الطول 4640 ملم، العرض 1800 ملم، الارتفاع 1450 ملم، سعة شحن الصندوق الخلفي 502 لتر، وزن السيارة 1293 كيلوغرام. كيا سيراتو 2022 كيا فورتي 2022 من الداخل. تأتي كيا سيراتو 2022 من الداخل مع مقصورة حديثة تتسع ل5 ركاب،
تحددها مساحة داخلية عالية التقنية تتمحور حول السائق. تشمل التحسينات على المميزات الرئيسية ما يلي: شاشة معلومات وترفيه مقاس 8 بوصة بشكل قياسي مع طرازات LSX و FA. شاشة معلومات وترفيه مقاس 10.25 بوصة في طرازي سيراتو GT و GT لاين، بما في ذلك تحديثات ماب كار المجانية، كونسول مركزي مع مكابح انتظار إلكترونية مدمجة، ونظام تعليق تلقائي، توافر شحن USB لركاب المقاعد الخلفية، مقاعد رياضية من جلد صناعي ساينتكس. يتميز كيا سمارت كي الآن ببدء التشغيل عن بعد، قياسي في كيا سيراتو GT و GT لاين، المقصورة تتسع ل5 أشخاص وشحن أمتعة بسعة تصل إلى 111.3 قدم مكعب. تقنية السلام ومساعدة السائق في كيا سيراتو 2022 فورتي 2022. حصلت سيارة كيا سيراتو 2022 على العديد من التحسينات على مجموعتها من أنظمة السلام ومساعدة السائق المتقدمة IDAS من كيا درايف وايز. هناك 6 ميزات قياسية ل IDAS وما يصل إلى 15 نظاما في المجموعة. تشمل الميزات الجديدة في سيراتو 2022 ما يلي: نظام المساعدة على متابعة المسار القياسي LFA، المساعدة المتاحة للقيادة على الطرق السريعة HDA، مساعد المنح الذكي للتحكم في السرعة NSCCC، يتحكم في سرعة السيارة بشكل استباقي في المنحنيات، نظام التحكم في السرعة الذكي القائم على النظام الملاحة المتوفر NSCCZ، التكييف في سرعة السيارة طبقا لحدود السرعة على الطرق السريعة، تحذير الخروج الآمن SAW، التحذير من حركة المرور القادمة أثناء الخروج من السيارة. تقنية السلامة التي تم ترقيتها عن الطراز السابق 2021: نظام المساعدة على تجنب الاصطدام في نقطة العمياء، نظام المساعدة في تجنب الاصطدام الأمامي القياسي PAD FCA، نظام المساعدة في تجنب الاصطدام الأمامي المتوفر CYC FCA، نظام المساعدة على تجنب الاصطدام عند المرور الخلفي المتوفر RCCA. تشمل مميزات السلامة IDAS القياسية الأخرى تحذير السائق، والتحذير من الاصطدام الأمامي، والتحذير من مغادرة المسار، ومساعدة الحفاظ على المسار. مواصفات محركات كيا سيراتو 2022 فورتي 2022. يتم تشغيل الطرازات الأساسية من جراند سيراتو 2022 مع محرك سعة 2.0 لتر 2000 سي سي بقوة 147 حصان بعزم دوران 179 نيوتن متر 132 رطل قدم. يتم تشغيل نسخة كيا سيراتو GT 2022 مع محرك تيربو سعات 1.6 لتر رباعي الأسطوانات بقوة 201 حصان وعزم دوران 265 نيوتن متر 195 رطل قدم. ناقل حركة مزدوج القابض دوال كلاتش 7 سرعات ينقل الحركة إلى العجلة الأمامية. يتوفر أيضا ناقل حركة يدوي. مواصفات محرك كيا سيراتو 2022 فيس ليفت في مصر. يتم تشغيل سيراتو 2022 الجديدة مع محرك سعة 1.6 لتر 1600 سي سي رباعي الأسطوانات تنفس طبيعي بقوة 130 حصان بعزم دوران 155 نيوتن متر. ناقل حركة أوتوماتيكي CVT من 6 سرعات قدرة تسارع من 0 إلى 100 كم في الساعة في 11.6 ثانية. سعر كيا سيراتو 2022 كيا فورتي 2022. يبدأ سعر كيا سيراتو 2022 فيس ليفت من 31,500 دولار أمريكي في السعودية بما يعادل حوالي 118,100 ريال سعودي. أسعار كيا جراند سيراتو 2022 في الخليج العربي ومصر. يبدأ سعر كيا سيراتو 2022 في السعودية من 118,134 ريال سعودي. يبدأ سعر كيا سيراتو 2022 في الإمارات العربية المتحدة ما يعادل حوالي 115,700 درهم إماراتي. يبدأ سعر كيا سيراتو 2022 في قطر ما يعادل حوالي
114,700 ريال قطري. يبدأ سعر كيا سيراتو 2022 في الكويت ما يعادل حوالي 9500 دينار كويتي. يبدأ سعر كيا سيراتو 2022 في البحرين ما يعادل حوالي 11870 دينار بحريني. يبدأ سعر كيا سيراتو 2022 في عمان ما يعادل حوالي 12130 ريال عماني. يبدأ سعر كيا سيراتو 2022 بالدولار في الولايات المتحدة من 31,500 دولار أمريكي. أسعار سيارة كيا سيراتو 2022 فاصليفت بالدول المذكورة دون مصروفات الشحن للوجهة أو أي رسوم ضريبية أو جمركية حسب الدولة. سعر كيا سيراتو 2022 في مصر. يبدأ سعر كيا سيراتو 2022 فيس ليفت في مصر من 320,000 جنيه مصري، وتتوفر للبيع مع 5 فئات. أسعار فئة كيا سيراتو 2022 فيس ليفت في مصر. سعر كيا سيراتو 2022 LX الفئة الأولى 319,900 جنيه. سعر كيا سيراتو 2022 LX FO الفئة الثانية 329,900 جنيه. سعر كيا سيراتو 2022 AX كام AX CAM الفئة الثالثة 359,900 جنيه. سعر كيا سيراتو هاي لاين 2022 الفئة الرابعة في مصر 374,900 جنيه مصري. سعر كيا سيراتو توب لاين 2022 الفئة الخامسة 414,900 جنيه مصري. عزيزي المشاهد، لا تنسى دعمنا بلايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات لتتوصل بجديدنا دائما.